راجلك وسوليه، ولا بغيتي تقولي له شي حاجة عندك وطلبي منه خليها من بعد، ماشي فوجهو هكا السلام عليكم. كاين اللي باقي عاد داخل في الباب، السلام عليكم حمد اخويا راه عندي واحد المشكلة، سير عافاك، لا ما راه بنتك ها شنو دارت وها شنو دارت، ولا جيب البوطه ولا تقادى لي الزيت ولا الكرا تيغوت، ولا سير لا يخليها سلعه عيط لك تشبعت وما تجاوبنيش. لا اختي لا، اش التعامل هذا؟ لا اختي راجلك راه غادي يهرب، قد فاقر قد لاباس عليه، راه ما غيبقاش معاك اختي، ما غاديش يبقى معاك. انا نقولها لك نصيحة من وزارة الصحة، ما يبقاش معاك الراجل. تشدي الراجل هي بالضحكه، تكوني لابسه ماكيه موجده الماكلة او جالسة اختي، الراجل غيدخل يلقاك هكا، طلبي منه عينو غيعطيهم لك اختي، عينو غيعطيهم لك هكا. تبداي انت وياه الحوار زويون، تقولي له ها شنو ها شنو ها المشكل اللي عندنا، شنو غادي نديرو باش نقدروا.